السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل اليمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل اليمن. السلام عليكم يا أنصار الرسالة المحمدية. السلام عليكم يا أنصار الدعوة الخالدة. السلام عليكم يا حفاظ العقيدة. السلام عليكم يا حماة الإسلام. والله ما تمنيت بلدا بعد الحرمين أن أزور إلا اليمن، وإني كنت أسأل الله أن يهيئ لي أن أسلم على أهل اليمن وأن أعانق أهل اليمن وأن أسكب دموعي مع أهل اليمن. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: الإيمان يماني والحكمة يمانية. يقول به الصلاة والسلام: أتاكم أهل اليمن هم أرق الناس قلوبا وألينهم. سبع في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور. فوطنكم هي البلدة الطيبة وربكم الله هو الرب الغفور. أيها اليمانيون، يا صناع المجد، يا كتب التاريخ، يا أنصار الرسول عليه الصلاة والسلام، يقول صلى الله عليه وسلم: الإيمان يماني والحكمة يمانية. ويقول: أنتم أرق الناس قلوبا وألين الناس أفئدة. يقول شاعركم وهو يذكر انتصاركم لدعوة لا إله إلا الله ونصرتكم لرسول الله صلى الله عليه وسلم: نحن اليمانون يا طه تطير بنا إلى رواحي إلى معالي العلا أرواح أنصاري. أنا ابن أنصارك الغر الأولى سحقوا جيش الطغاة بجيش منك جراري. هنا مهد العروبة، هنا انتصر الإسلام، هنا انطلقت رسالة شرح الحديث النبوي والسنة عبر القرون المفضلة، فهي بلد الإسلام وبلد العروبة. لا تحزن يا شعب اليمن، فإن مع العسر يسرا، وعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده. فقد تجاوزتم المحن بامتياز، حتى يقول مؤلف التوحيد عندكم: لطائف الله وإن طال المدى كلمحة الطرف إذا الطرف سجى. كم فرج بعد إياس قد أتى وكم سرور قد أتى بعد الأسى. ما دام أنكم تسجدون لله فأبشروا بالمدد من الله، وأبشروا بالعون، وأبشروا بالغنى. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة من عنده، والله يعدكم مغفرة وفضلا، والله واسع عليم. لا تحزن يا شعب اليمن، فما دام أن قلوبكم تحمل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فسوف يتولاكم. فأنتم على كتاب الله وعلى منهج الوسط سوف تعيدون الحضارة التي انطلقت من هنا. ومن أعظم مدن العالم في العالم والتاريخ هي صنعاء الحضارة، صنعاء الإسلام، صنعاء المجد، صنعاء الثقافة والأدب. فلا بد أن تعيدوا هذا، ومن هذا الصرح ومن هذه المنارة ومن هذا المكان الذي يدرس فيه الكتاب والسنة ومنهج الوسط، لتعيدوا مسيرة المجد الإسلامي الماضي. جاءنا المجد فقلنا أنت من؟ قال: من جند الهدى أهل اليمن الميامين، إذا ما قوبلوا صانع الحكمة والنهج الحسن، وهم أنصار مبعوث الهدى، جيش غمدان مع بن ذي يزن. اللهم وفق رئيس وحكومة وعلماء ووزراء وشعب اليمن لما تحب وما ترضاه. اللهم اجمع كلمتهم على الكتاب والسنة، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم أزل كل ما يخيفهم وما يكدرهم، اللهم أنزل عليهم الإيمان والأمن والسكينة يا رب العالمين، والأخوة والمحبة. رئيس، في اليمن تمتازون علينا بشيء واحد: نحن كلنا العرب نصرنا الإسلام، لكن أنتم مثل ما قال شاعركم عبد الله البردوني للرسول صلى الله عليه وسلم، يقول: أنا ابن أنصارك الغر الأولى سحقوا جيش الطغاة بجيش منك جراري. فأنتم سبقتم بالأوس والخزرج واليمن في نصرة الإسلام قديما،
ولذلك نحن نثبت لأهل الحق حقهم، فضلكم في أسبقية الإسلام وفي نصرة الدين، وأنتم مهد العروبة، لأن قبائلنا كانت هنا جميعا، وأنا أجدي طبعا من سبأ ومن هذه الديار، فأريد من هذا نحن باسم الدعاة والمشايخ ألا تذخر علينا برأي وبشور يعني ينفع يعني عندكم أو عندنا، وأي رسالة تحملوننا فنحن إخوانكم، ونحن نعرف جهودكم الموفقة والمباركة سواء في الجهود العربية أو الإسلامية أو الدولية، ونحن بإذن الواحد الأحد عند ما تشيرون به، والله أن نحمل الحب والنصح لليمن، وإن تشيرون به والله أن نحمل الحب والنصح لليمن، وإني قلت أمس في الكلمة إذا ذهبنا إلى الناس جبرنا خواطرهم بكلام، لكن إذا أتينا اليمن حضر الحب الصادق والأدب، لأن نحن تلاميذ العلماء اليمن وأدباء اليمن وتاريخ اليمن المشرق العظيم. أهل اليمن وجايين طالعين يحجوا مع سيدنا علي بن أبي طالب. على فكرة يا جماعة سيدنا علي بن أبي طالب ما تعبش، أصل أهل اليمن رقاق جدا، وإحنا معانا يعني أهالينا وأحبابنا من أهل اليمن حاضرين معانا الحلقة اليوم. هو النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا علي بن أبي طالب ما تعبش، أول ما راح كلمهم هو حتى اتخض سيدنا علي، كلمهم في الإسلام أسلموا، قال لهم تيجوا تحجوا معانا جم. يأتيكم أهل اليمن أرق أفئدة، الإيمان يماني والحكمة يمانية. وأشار بيده إلى اليمن وقال الإيمان ها هنا، وأشار بيده إلى اليمن وقال الإيمان ها هنا. وأنا أشهد على هذا الكلام، وأنا أشهد على هذا الكلام والله لما رحت اليمن إلى اليوم أرق الناس أفئدة أهل اليمن تصدق يا رسول الله بعد 1400 سنة. أنا أشهد على هذا الكلام والله لما رحت اليمن إلى اليوم أرق الناس أفئدة أهل اليمن تصدق يا رسول الله بعد 1400 سنة. لا إله إلا الله أبدأ بها حق وصواب، كلمة من عالم الغيب ربك جابها. لا إله إلا الله فضاضة الصخر الصلاب، أحمد المختار للخلد يسبقنا بها. لا إله إلا الله الريح تشهد والسحاب، والجبال الراسية كلها وهضابها. ولا إله إلا الله أكبر سؤال أعظم جواب، الرعود أصواتها والبروق أثوابها. لا إله إلا الله القاهر الفرد المهاب، جابر العثرات معطي الكنوز أصحابها. لا إله إلا الله والكلام أصدق متاب، الحكم في سرها والهدى بهدابها. لا إله إلا الله تخضع لها كل الرقاب، حظ والله من حملها